اليوم راح أعطيكم وصفة الشراب الوردي السحري لعلاج نزلات البرد وكل ما يتعلق بالتهابات الجهاز التنفسي مثل لا برونشيت، غينوفارنجيت، لو روم. لما يضربك برد يكون عندك الأنف مسدود، أنف يسيل، السعال وما يسمى بالبلغم، يعني لي سيكريسيون بولمونير، لما يكون عندك المخاط الرئوي اللي يطلع من الرئة ويكون أيضا مسدود الأنف بهذا المخاط. فراح نعرفكم ما هي المكونات المهمة لهذا الشراب. نعلم أن البصل هو مضاد حيوي طبيعي أنتيبيوتيك. نفس الشيء بالنسبة للثوم، هو أن أنتيبيوتيك مضاد حيوي مهم جدا وخاصة في علاج هذه الأمور. بالنسبة لمسحوق الزنجبيل، هو يعتبر مضاد الالتهابات، وخاصة لما يكون هناك مشاكل تنفسية ونزلات برد قوية، فيكون هناك دائما التهاب ونحتاج المضاد الالتهاب، وهو طبيعي مسحوق الزنجبيل. بالنسبة لعسل، العسل طبيعي معروف، كما قال الله سبحانه وتعالى في سورة النحل: يخرج من بطونها شراب فيه شفاء للناس. يعني هذا فيه مواد كثيرة مفيدة جدا، بغض النظر عن وصف هذا الشراب اللي هو العسل. معروف جدا ما هي الفوائد الكبيرة اللي فيه. ونحتاج أيضا حبتين ليمون، لليمون اللي هو منشط ويعالج أمور كثيرة سنتطرق إليها لاحقا في وصف الليمون. والآن نبقوا في الوصفة. نحتاج حبة بصلة حمراء، البصل الأحمر مهم جدا، بعض فصوص الثوم، ملعقة صغيرة من الزنجبيل، ملعقة كبيرة من العسل. ممكن تعوضه أيضا بالسكر اللي يكون حتى يعطي ذوق، لكن العسل مهم جدا. ونحتاج حبتين ليمون. نقسم 2 إلى 3 أو 4 فصوص حسب يعني استطاعتكم. نعلم أن الثوم إذا كثرت منه بقوة ممكن يعمل لك يعني ما نسميه une intolérance، يعني عدم البطن يتأثر، ولكنه مفيد لأنه راح تكون جرعات قليلة. هون هذا 4 فصوص، لكن ما راح استعملها كلها دفعة واحدة. ممكن تستعملوا فصين إلى 3 فصوص حسب الكمية تاع الشراب اللي راح تستعملوا. الآن راح أقص حبة البصل الحمراء، ولازم تكون حمراء لأنه فائدتها تختلف عن البصل الأبيض. بعدها نحط هذا الكمية من الثوم في الخلاط، لو ميكسور أو لو بلاندر. جيبوا حبتين من الليم نقصوهم. الآن بعد ما قشرت الليمون مثل البرتقالة، راح قصها قطع صغيرة حتى يسهل للميكسور أنه الآن عندنا هذا اللب. من الأحسن أنه نقلعه حتى يكون الشراب ما فيش هذا اللب. الآن قشرت الليمون وراح أحط جميع هذه المكونات في الخلاط مع بعض. الليمون، الثوم، حطينا البصل في الخلاط. والآن راح أضيف ملعقة صغيرة من مسحوق الزنجبيل وملعقة كبيرة من العسل. ممكن تحطوا حتى ملعقتين لأنه كمية الماء راح أحط نصف اللتر. الآن ناخذ ملعقة صغيرة فقط بهذه الكمية، ما تكونش قوية. بعدها ناخذ ملعقة كبيرة من العسل الطبيعي. المهم جدا يكون أصلي، ما يكونش مخلوط بمواد أخرى. شوفوا هذا عسل أصلي مثل ما تشوفوا هنايا. حطوا ملعقتين عسل. وأنصحكم لما يكون تكونوا مرض بضربة برد، خاصة إذا كان المرض أصله بكتيريا، ما تحطوش السكر في هذا الشراب، لأنه السكر راح يغذي البكتيريا في الجسم وهي راح تقوى عليكم. وما تاخدوش فيتامينات أثناء المرض، لأنه الفيتامينات راح تغذي الفيروس والفيروس راح يقوى عليكم. يعني استعملوا العسل هو أحسن. الآن راح نبدأ في التخليط. إذا هنا حطينا البصل، الزنجبيل، الثوم، وراح نحطوه
ما تبقى من الليمون. من الأحسن أنه شرائح الليمون نقطعها ل4 قطع بهذه الطريقة حتى يسهل طحنها في الخلاط. وهلأ الآن راح ناكل المكونات: ليمون، عسل، ثوم، بصل، والعسل. وراح نضيف كمية من الماء. الآن أنا حطيت كما تشوفوا نصف قارورة، يعني تقريبا شوي أقل من 500 مليلتر، لأنه في الأخير الليمون والبصل راح يزيدوا من كمية الماء. راح نبدأ الخلط. راح نوقف الخلط. تشوفوا الآن هو شراب وردي، راح نشوفه بعد دقائق كيف يكون جاهز. والآن ها هو الشراب جاهز، راح نحطه في الكاس. والآن ما بقى لكم إلا تجربوا هذه الوصفة وتعطوني رأيكم، وأراكم في لقاء آخر إن شاء الله. وهذه تجربة وصفة يوسف بويلفان، الشراب الوردي السحري.